السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من مجزوءة ما الإنسان المحور الثالث، الإيديولوجيا والوهم. قبل أن نخوض في هذا المفهوم المركب بالمفهومين الإيديولوجيا والوهم، شونجو اعتبر الوعي نشاط عصبي، وانتقد فيه الفلاسفة واللاهوتيين الذين فسروه تفسيرا غير علميا، في حين أن شونجو اعتبر أن الوعي لا يمكن معالجته أو مقاربته إلا من منظور التحليل العلمي أو المنهج العلمي القائم على الملاحظة الفرضية، التجربة والاستنتاج. في حين اعتبر راسل أن الوعي ينبني انطلاقا من ردود الأفعال عبر المثير والاستجابة. أما فرويد فقد نفى الوعي من قاموسه كمحدد، بمعنى أن فرويد اعتبر أن اللاوعي هو الحقيقة الأولى والأخيرة في تحديد أفعال وسلوك وتصرفات الذات كواعية، أي أن الوعي يقنع، يزيف، يتوهم لأنه يخفي حقيقته. مدخل يقودنا إلى التساؤل: هل الوعي يقنع الواقع؟ هل الوعي كفكر مطابق للواقع؟ ما هي الآليات التي تجعل هذا الوعي يزيف ويقنع الواقع الذي يعيش فيه؟ هذا المحور يقدم نفسه لنا بمفهومين أساسيين: مفهوم الإيديولوجيا ومفهوم الوهم. ما معنى الإيديولوجيا؟ الإيديولوجيا علم الأفكار. إيديو الأفكار، لوجي العلم، أي علم الأفكار. يدرس الأفكار والمعاني والدلالات على مستوى المنشأ والأصول، على مستوى الخصائص، على مستوى القوانين المتحكمة في هذه الأفكار. علم الأفكار يقف بشكل دقيق عند أصول نشأتها وانبنائها وتشكلها. الآن سنقف عند هذا المفهوم بشيء من التفصيل. هذا التحديد للإيديولوجيا سيتغير وتصبح له معاني جديدة انطلاقا مع الماركسية. نقف الآن عند مفهوم الوهم. الوهم على مستوى الدلالة اللغوية يعني تشكيل صورة ذهنية خيالية لا علاقة لها بالواقع. الوهم على مستوى الدلالة الفلسفية تعني تشكيل صورة ذهنية متخيلة ومعقدة ومركبة لا تنسجم بتاتا مع الواقع، وهي صورة مقلوبة ومعكوسة عن هذا الواقع. بعد قراءة نص بول ريكور حول وظائف الإيديولوجيا. نستخرج الإشكالية التالية: هل يعكس الوعي حقيقة الذات والعالم؟ ما هي الآليات التي تشتغل بها الإيديولوجيا؟ وما هي أهم وظائفها؟ أطروحة النص. اعتبر بول ريكور أن الإيديولوجيا تمارس وظائفها من خلال 3 آليات أساسية. أولا، تشويه الواقع وتزييفه، أي أن الإيديولوجيا تشكل وعيا زائفا غير مطابق للواقع، أي تشكل صورة ذهنية لا تنسجم مع الواقع، أو صورة معكوسة مقلوبة عن هذا الواقع. ثانيا، تبرير الأوضاع القائمة. الطبقة المهيمنة والمسيطرة تعمل على إعطاء مبررات لاستمرار هيمنتها وسيطرتها على الأفراد والجماعات، واكتساب مشروعية أو إضفاء مشروعية على مخططاتها ومشاريعها. ثالثا، إدماج الأفراد داخل هذه الإيديولوجية في هوية الجماعة، حيث يتم الاحتفال بالأحداث المؤسسة لهذه الهوية ومحاولة ترسيخها لدى الأفراد وتكوين بنية رمزية للذاكرة الجماعية. واعتبر بول ريكور أن الآلية الثالثة أي الإدماج هي آلية أعمق وأشمل من الوظائف الأخرى، لأن وظيفة الإدماج تتضمن في طياتها وظيفة التبرير، ذلك لأنه لكي تدمج الأفراد في إيديولوجية معينة وجب بالضرورة تقديم مبررات لهذه الإيديولوجية لكي تسهل عملية الإدماج. اعتبر بول ريكور أن الوهم ناتج عن فساد يلجأ إليه المسيطرون والمهيمنون لتزييف الواقع وملئه بالخيالات والأوهام للسيطرة على الأفراد وإجبارهم على الخضوع تحت مسميات متعددة مبررة تقدم على شكل شعارات من أجل إدماجهم داخل هذا الوهم، لأنه الوهم يزيف الواقع وينعش الذات المهيمن عليها والمسيطر عليها والقبول بما يأمر به الواقع المزيف والمشوه.
الآن لابد أن نقف عند شرح هذه المحطة. أولا، العالم انقسم بعد الانتقال من الخطاب الديني إلى الخطاب العلماني إلى معسكرين: المعسكر الاشتراكي والمعسكر الرأسمالي. وهنا في هذا الصراع بين المعسكر الرأسمالي والمعسكر الشيوعي الاشتراكي سيتغير مفهوم الإيديولوجيا. كارل ماركس وهو اشتراكي كان ينظر إلى الرأسماليين على أنهم يزيفون الواقع ويكذبون على الأفراد الذي ينتمون إلى هذا النظام الرأسمالي. ويقول كارل ماركس بأن خطاب الرأسمالي هو خطاب غير علمي، بل هو خطاب إيديولوجي. وهنا سيكتسي مفهوم الإيديولوجيا طابعا قدحيا سلبيا. كان ينعتهم بأن خطابهم إيديولوجي، يعني يزيف الواقع، يخلق لدى الأفراد وعيا زائفا غير مطابق للواقع، لأنهم هم طبقة مهيمنة. طبقة البرجوازية تهيمن على الطبقة العاملة، تهيمن على وسائل الإنتاج، تهيمن على الثروة، وتكدس في جيوبهم وسرقة مال الطبقة العاملة. وبالتالي فهم يخلقون وعيا زائفا غير مطابق للواقع، وبالتالي يقدمون مبررات: الرأسمالية، التنافسية، الحرية الفردية، الديمقراطية، العلمانية، الحداثة، حقوق المرأة، حقوق الإنسان، كلها مبررات لتعزيز إيديولوجيا تزيف الواقع وتدمج الأفراد داخل هذا الواقع، بمعنى داخل هذا النظام الرأسمالي. كأن تقول مثلا أن النظام الشيوعي نظام غير ديمقراطي، نظام ديكتاتوري مستبد، سيحاول أن يهدم الحرية التي نؤمن بها، وبالتالي يدمج الأفراد داخل هوية رأسمالية مبررة بوجود عدو آخر، ولكي تهيمن على الأفراد والجماعات بخلق وعي زائف للواقع. هنا كارل ماركس يقول بأن الحقيقة أن البرجوازية هي مهيمنة ومسيطرة وتستغل أفراد المجتمع وتستغل الطبقة العاملة المنتجة صاحبة الثروة الحقيقية. هنا سيقول أن خطابه خطاب إيديولوجي. الآن سنقول في اتجاه آخر. ماذا يقول الرأسماليون تجاه الاشتراكيين؟ يقولون ماذا؟ يقولون أن الاشتراكيون والشيوعيون هم ديكتاتوريون وغير ديمقراطيون، ويغتالون الحرية ويقمعون الأفراد ويقمعون الجماعات، وليست هناك حرية اعتقاد، وليست هناك أنسانة وإنسانية وحقوق الإنسان وحقوق المرأة وحقوق إلى غير ذلك. إذن يقول بأنها ديكتاتورية، وأن إيديولوجيتهم الرأسمالية هي إيديولوجيا إنسانية تعطي الحرية والديمقراطية تعطي مبررات لوجودها لكي تهيمن، تخلق هوية رأسمالية تجاه هوية شيوعية اشتراكية. إذا باختصار أن أي طبقة مسيطرة كيفما كان نوعها هي تحمل إيديولوجية. هذه الإيديولوجيا تزيف الواقع، تشوه الواقع، عبر ماذا؟ تقدم مبررات لكي تقنع الأفراد بأن يندمجوا داخل هذه الإيديولوجيا. نعطي مثال آخر: أسرة مغربية أو أسرة عربية فيها أب، فيها أم، فيها بنات، فيها أولاد. نشدوا البنت، الأب والأم والإخوة كيقولوا لخواتاتهم: عندك مشي مع شي واحد غادي يتفلى عليك وغيدير لك كذا، وراه الرجالة واعرين وراه غيتفلاو عليكم وكذا ومن هنا. هذه إيديولوجيا تزرع في البنات أفكار وعي تولي علاقتها بالذكر أو بالرجل داخل الواقع الاجتماعي فحيطة وحذر. لماذا؟ لأن تم غرس مجموعة من الإيديولوجيات في ذهنها من خلال المبررات. ما هي دي المبررات؟ غيتفلى عليك، حرام في الإسلام أنك دير هذا الشيء خايب، إلا بغاك شي واحد يجي يخطبك يتزوج بك. في حقيقة الأمر، هل الأب والأم والأولاد يخافون على البنت أم يخافون على أنفسهم؟ هم يخافون على أنفسهم. من العرض والشر، خايفين يمشوها. الحقيقة هي الواقع هي بنتنا إلا مشات خرجت برا ودارت شي حاجة خايبة غتجي بشوها. هذا هو الوعي المطابق. يعني في آخر المطاف أنت الهدف ديالك هو العرض والشرف. أما الواقع ماذا يقول الواقع البيولوجي؟ أن هناك ميل طبيعي، والدري غيميل للبنت والبنت غتميل للدري. هذا واقع بيولوجي، تحولات هرمونية بيولوجية، هذا هو الواقع. ولكن نقلب الواقع كيولي الواقع أن البنت كتشوف الدري ذئب، والعكس صحيح، أن الدري كيشوف البنت أن فريسة. إذا هذا الوعي ديال الذئبية والفريسة هو اللي تشكل كايديولوجيا وتم تبريرها. حتى الدري ملي كيتربى كتقول عندك البنت راه واعرة، حتى ديرك شي سحور وتلفك على القبلة وتولي غتابعها بحال الضباع وكذا. بمعنى هنا ايديولوجيا غير مطابقة للواقع كتغرس في الأذهان. مثلا ما صبرتش الشتا،
ما كنقولش راه كاين الجفاف، لا ما صباتش حتى، لان ها المبرر اللي غيتعطى ان كثر الفساد، البنات ما مزيانينش، ولينا كنتعرقوا نسرقوا كنفعلوا كنديروا الحرام بزاف، بالتالي الله غضب علينا وحبس الشتاء علينا. هذه مبررات، بالتالي كتخلق لك وعي زائف غير مطابق للحق للواقع. كاين الجفاف، هذا عام كاين الجفاف، لا علاقة الله غضب علينا ولأن كنلبسوا هادي حتى راه كاين دول أخرى البنات عريانين كاع لابسين غير الميني جيب والشتا كتصب ليل نهار. وبالتالي هذا الوعي الزائف كيتغرس في الذهن ديال الافراد والجماعات بايديولوجيه معينه، ويتم ادماج الافراد داخل واحد الهويه جماعيه، وكنولوا كامل كنامنوا بها، كتولي عندنا ذاكره جماعيه تنبني على هذا المعطى ان الشتا ما صباتش لان الله غضبان علينا كنرتكبوا كذا وكذا وكذا. هذا مثال بسيط جدا لكي تفهموا. الان البنيه المفاهيميه للنص. الإيديولوجيا هي نسق من الأفكار وتمثلات لجماعة ما، لذاتها، لواقعها، لتاريخها، لهذا العالم، والتي لا تعكس موضوعيا الشروط الواقعية لحياة الناس. الوهم هو الظن الفاسد، وقد يطلق عليه الخداع الحسي، أن حواسنا تخدعنا من الديكارتية. كما يطلق الوهم على الأفكار الغير المطابقة للواقع والمعكوسة عنه، والتي لا تعكس الواقع بعينه. التبرير هو إعطاء الأسباب والتبريرات والعلل لتبيان أن الجماعة على حق، لتبيان أن وعي هذه الجماعة مطابق للواقع، وليس هناك زيف بين هذا الوعي والواقع. إيهام الوعي بأن وعيه منسجم ومطابق لهذا الواقع الذي يعيش فيه. الإدماج هو إشراك وإدماج الأفراد في جماعة ما كهوية، وترسيخ هذه الإيديولوجيا في الجماعة في ذاكرتها لتكون لها هوية جماعية منسجمة فيها، متساكنة فيها، ومن خلالها تحدد نفسها في علاقتها بالهويات الأخرى. السلطة بالمعنى السياسي هي نظام من الأجهزة والهياكل التي تسعى إلى فرض الإيديولوجيا أو إيديولوجيتها على الجماعة التي تدور في فلكها، والتي تخضع إلى هيمنتها وسيطرتها. بمعنى أن الدولة تستخدم أجهزتها وهياكلها، الإعلام، البرلمان، حتى المساجد، كل شيء، كل الأجهزة التي تمتلكه تصير أدوات من أجل إدماج وإخضاع وتقديم مبررات لإدماج هؤلاء الأفراد داخل إيديولوجية الدولة عن طريق السلطة السياسية، وهناك سلطات أخرى، السلطة المعرفية، السلطة الدينية، إلى غير ذلك. الهوية هي مجموعة من الخصائص الثابتة والجوهرية التي تمثل حقيقة شيء ما وتميزه عن باقي الأشياء. نقف عند العلاقة بين مفهومي القلب والتشويه. القلب والتشويه، قلب الشيء ليس القلب، لا نقصد القلب والتشويه. تقوم الإيديولوجيا بوظيفة تشويه الواقع، وهي بذلك تقوم بقلب الحقائق وتعمل على إعطاء صورة معكوسة عن الواقع. العلاقة بين مفهوم التبرير والسلطة الكليانية، يعني الشمولية أو الديكتاتورية. تقوم الإيديولوجيا بوظيفة تبرير ما يجري على أرض الواقع بسياسة معينة، وهي بذلك تعمل على فرض نظام سياسي شمولي يعبر عن سلطة كليانية للدولة، تفرض مشاريعها بالقوة وعن طريق زرع الرعب في أفراد الجماعة. مثل كوريا الشمالية هي دولة شمولية كليانية، دائما تقول تصنع الصواريخ، تحافظ على الأمن الجماعي والجمعي للأمة لكوريا الشمالية، وتعتبر الرأسمالية عدو خارجي والتهديد. إذن هي تهيمن على أفراد جماعتها بإيديولوجية معينة عن طريق تبريرات معينة للتخويف وجعل الناس يخافون من النظام الرأسمالي ومن النظام الخارجي الذي يهدد أمنهم ويحاول تمزيقهم وإلى غير ذلك. العلاقة بين مفهومي الإدماج وهوية الجماعة. حينما تقوم الإيديولوجيا بوظيفة الإدماج، فإن الهدف الأساسي من هذا الإدماج هو تشكيل هوية جماعية وجعل الأفراد ينخرطون ويندمجون داخل هذه الهوية ويستبطنون
يعني يشربون تلك القيم والأفكار، يشربوها وكتولي داخل ديالهم، يستبطنون القيم والأفكار المبررة وتدمج في دواخلهم وتصير تشتغل في اللاوعي، تشتغل في المخيال، في الذهن، ويؤمنون بها. بمعنى أن الإيديولوجيا يتم غرسها عبر تنشئة اجتماعية، عبر التربية من خلال المؤسسات الاجتماعية، المدرسة، الإعلام، كل المؤسسات، من أجل غرس تلك الأسس في الإيديولوجيا، تغرس في الأفراد مبررة من أجل إدماجهم داخل الجماعة، هوية جماعية، وبالتالي يستنبطون تلك القيم والأفكار المؤدلجة والإيديولوجية لينسجموا مع ذاتهم، وبالتالي يصبحون هوية خاصة لها مقومات ثابتة، لها وعي ينظر إلى الواقع على أساس أنه وعي مطابق، ولكن في الحقيقة هو غير مطابق. الأساليب الحجاجية للنص: اعتمد بول ريكور على مجموعة من الأساليب الحجاجية لتعزيز أطروحته، وهي أسلوب الجرد والإحصاء، وتعتمد على المؤشرات التالية: ألف، باء، جيم، واحد، اثنان، ثلاث. هذه إحصاء، كأن نقول مثلا أولا كذا وكذا، ثانيا كذا وكذا، ثالثا كذا وكذا، أو ألف باء جيم إلى غير ذلك. هذا يعرف أسلوب الإحصاء. أسلوب الجرد: أجرد، أرتب، أفيئ. ومن خلال أسلوب الجرد والإحصاء قدم لنا ثلاث أساليب وثلاث آليات لوظائف الإيديولوجية، كما قلنا: تزييف الواقع، تبرير الواقع، إدماج الأفراد داخل هذه الإيديولوجيا بمبررات، وخلق هوية جماعية. أسلوب الاستشهاد: كأن يستشهد بول ريكول بكارل ماركس. أسلوب الاستشهاد: كارل ماركس الذي استعمل الإيديولوجيا بمفهوم قلب الواقع وجعل الواقع معكوسا. هناك أسلوب الاستعارة: الإيديولوجيا بمثابة علبة سوداء، يعني شبه الإيديولوجيا بعلبة سوداء، هذا هو أسلوب الاستعارة. إذن الإيديولوجيا علبة سوداء، وهذه العلبة السوداء تقلب الواقع، بحال الفوتو، الصورة كتكون معكوسة كتقلب لنا الصورة كعلبة سوداء، الصورة كتكون معكوسة مقلوبة، عوض فاش نشوف الواقع كما هو كتكون الصورة معكوسة مقلوبة. ذلك أن الإيديولوجيا تقلب الواقع وتجعله معكوسا عبر عملية تصوير العلبة. عملية التصوير تكون الصورة مقلوبة، أن الأشياء الخارجية حين تدخل إلى الأجهزة الفوتوغرافية تكون مقلوبة. كذلك الإيديولوجيا تعمل على هذا، تقلب الواقع، ننظر الأشياء بشكل معكوس مقلوب. لذلك شبه الإيديولوجيا بالعلبة السوداء، واستعمل الفوتوغرافيا التي تعكس الأشياء المقلوبة أثناء التصوير، وهذا أسلوب الاستعارة. الآن الاستنتاج، بمعنى أن الإيديولوجيا هي مجموعة من التصورات العقلية والفكرية التي لا تعكس حقيقة الواقع الذي يعيشون فيه. أسلوب المثال: إعطاء مثال من التجربة ومن الواقع، كالتجربة الكليانية، السلطة الكليانية كنظام سياسي ديكتاتوري مستبد. وأعطينا احنا مثال كوريا الشمالية كنظام سياسي تتجلى فيه الوظيفة التبريرية للإيديولوجيا. إعطاء مثال: الاحتفال بإحياء الأحداث التاريخية والسياسية لجماعة ما، وذلك من أجل توضيح الوظيفة الإدماجية للإيديولوجية. وفي الأخير يخلص صاحب النص إلى الاستنتاج التالي، يقدم من خلال أطروحته الأساسية القائلة بأن وظيفة الإدماج هي أهم وظيفة وأشمل وأعمق من باقي الآليات الأخرى التبريرية والتشويه الواقع، لأنها تتضمن في طياتها الوظيفتين السابقتين. ويظهر ذلك من خلال المؤشر اللغوي التالي: يجب علينا أن ندعم بقوة هذه الوظيفة الإدماجية كآلية إدماجية، باعتبار أن تتضمن في طياتها آليتين: الآلية الأولى التبرير، الآلية الأولى التشويه والتزييف، والآلية الثانية هي التبرير. بمعنى أن آلية الإدماج. أقول لكم شكرا لكم، وأتمنى أن أكون عند حسن ظنكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.